حيت هكا ما كيقدروش يغيروا الاستراتيجية ديالهم ديال الكذوب نهائيا. السلام عليكم، معكم سعاد نوفا وهذا فيديو جديد. البارح خرجوا بالاكذوبه باش يستروا داكشي اللي طرا عندهم، خرجوا بديك الاكذوبه ديال حكاو الواد واحد لوطيل في العاصمة المغربيه. المهم زعما طرا ليه داكشي اللي طرا عندهم هما. منين ما تلات ليهمش هاد القصة هادي وشبعنا عليهم ضحك، حيت ديك الصورة اللي دخلتيها حطيتيها في جوجل كتعطيك ان داك لوطيل كان شعل فيه الحريق في الرياض في السعوديه. موراها جابوا تصاور مع من بلاد هذيك وحطوهم، قالت سيدي الشرارة بدات من الحسينية، ما عرفت فين كاين عندنا هاد الحسينية في المغرب اصلا. ثم توالى الزحف، اعمال شغب وانفلات امني في اغلب المدن المغربية، سطو مسلح، تخريب وهجوم على مراكز الشرطة وحصول عصيان مدني. ووصلت بهم الوقاحة، قال كاين انقلاب. وهو البارح مولاي الحسن كيدشن في برج محمد السادس اللي هو معلمه في القارة كاملة. طبيعة الحال هما ما قادرينش يواجهوا داكشي اللي طرا عندهم، فاشنو يديروا؟ اجي نكذبوا على المروك ونطلقوا الدوبه باش نكذب على المروك، لعل وعسى بنادم عندهم يسكت. راه ما حدكم كتنويو لنا الشر وربي كيعطيكم على قد نيتكم، لا اقل ولا اكثر. ولو كانت دعوات الكلاب تستجاب لامطرت السماء عظاما. تحياتي.